أول شي bonsoir à tous. أكيد كلكم عم تسألوا وين هو عمر حرفوش، وين عمر حرفوش وليش اختفى؟ أنا ما اختفيت، أنا بحبكم كتير بس انتو لا، tant pis pour vous. أنا ما اختفيت، أنا كنت عم لملم قرشين لأرجع طلع عليكم من جديد، لأن صراحة بطل معي دولارات لأطلع live على ال TV بعد ما نتفوني بلبنان. بس هلا الحمد لله استرجعت كرسي من الكراسي المنهوبة يلي هي هيدي الكرسي اللي أنا قاعد عليها، وشغلت تليفوني ورجعت لكم حتى أقول لكم أنا مش رح يأس، أو ما خافوش، مش رح يأس jamais، أنا رح ضل موجود. وكرمال هيك أنا فتحت account على تيك توك، بتمنى تعملوا لي follow. وهلا صحيح ما قدرت اعمل رئيس وزراء بلبنان، بس على تيك توك بكل سهوله فيني اعمل رئيس وزراء. ف s'il vous plaît اعملوا لي follow و explore ال account، اسمه جمهورية ثالثة، جمهورية قصدي pardon، جمهورية تابلة. وهنيك رح بتشوفوا عمر حرفوش كيف صار فتوش، pardon pardon je m'excuse، قصدي حتشوفوا عمر حرفوش كيف بيعمل الفتوش. Merci, au revoir, je vous attends.